تصدقون بلبنان لقينا اغرب الدعافيس العراقية. اجينا السوق البيروتي فتح بس يوم الاحد. هنا قسم القماصل واليلقات. هاي بيش؟ بلف. توماس شيلبي. شنو عندك عرض مال السيرك؟ بدرين عطاله 500. يلا يا شباب. هاي المرة راح اسال اللبنانيين، اريدهم هم يجاوبوني. ذولا الشخصيتين منو؟ اكتب الرسالة المشهورة، حب وحبك ما هو غلطه. ايه. انا فلفل وانت شطه. هذا مهمته يسحب لك قناتين بس. انتوا شو تسمون هاي البسطه؟ خردة مستعمل. لا مو سوق الحرامية، لا سوق الدعافيس. تصور اكل وما اكل. صحيح. 51.5. اذا عندك هيك صديق يلبس هيك حجم سوي له tag. كل مكان راح تلقون صبوحه موجودة. عرفته. مين انا؟ TikToker العراقي. حبيبي راح اشوفك شيء. هذا انت. جرب لي اياها يلا واعطيني رايك بكل صراحة. بعد الدواء كمان، الدواء كمان. طيب 100 من 10. الله حبيبي الله يخليك. هذا اكثر شيء يعطل بالسيارة. معقول احد بيكم كان عنده بلاك بيري؟ وشنو كان نوعه؟ احلى لعبه بالسيجا شنو؟ هذا التكن هي حرب المرتب. لا غلطانين، سونيك. اقدم لكم سندباد. سونيك يا عمري الله يسلمك، فدوى لوجهك. ثواني شنو هالجيب؟ شنو هذا الجيب؟ والله ما اعرف. يعني مبين فد شي ترى تكمه. هي المشكلة إذا لقيت سوار حلو شو راح تفتحه؟ راد تعرف الرمز السري يلا. جماعتك ب 2007 من كانوا يروحون للزوراء. يحطوا على شنو؟ أنا عريجة وأركب. على الماطور. تابعك على التيك توك. اكو شخصية عراقية موجودة هنا، اتحدى اللي ياخذ screen ويقول لنا من هو. ال10 دينار العراقي بالنسخة السويسرية، وهاي ال 25 دينار، وهاي ال 5 دينار اللي هسه حاليا هي ال 5000 في نفس الصورة، ذني لازم نشتريهن. يلا. اصغر طاولة بالعالم. اتحداك تعرف هاي ما شنو؟ هاي مال الرزق اللي وين جاي يبيع بيه ولحد ما بايع اي شيء. من الاماكن اللي لازم تزوروها بيها دعافيس وملابس وشفقات حلوة. يلا يا اهل لبنان كتبونا الحلقة الجاية وين نروح. في الله.